شفتو اليوم صبحت فيا واحد l'énergie ما شاء الله. فقت، دوشت، صايبت شعري. هاد الصباح هذا عرفتو فقت ناشطة راشقه ليا، قاديت شعري، درت ميك اب وجيت دابا باش نفطر. عرفت والله الا واحد الحاجة زوين انا كيفاش تسيقي الدار وكتنقيها وكلشي، كتفيقي الغد لي كتلقاي كلشي نقي، واحد الاحساس واعر، واحد الطاقة زوينه. اليوم لقيتني فايقه بكري حيت اليوم عندي tournage، خاصني نصور des vidéos الانستغرام، خاصني نقاد معكم la vaisselle. المهم عندي شحال من حاجة خاصني نديرها اليوم. vraiment اليوم النهار عندي chargé ديال بصح وغادي ندوزو معايا كامل. ايوا اول حاجة غنديرها دابا بعدا هي انني غادي نفطر. عرفتي راه شدتني السخفه مع الصباح، قبل ما ندخل للدوش شربت غير قهوة صافي. ما ندخل للدوش بقيت اختي تما غارقه، يلاه خرجت سخفانه. قاد الفطير ديالي نفطر معاكم عاد نبداو نهارنا. Because no one else cares about, cares about, cares about. ها هو الفطور ديالي وجد، درت فيه ياغورت، بنانه، pépites chocolat، الغرانولا، وكنزيد فوق منه هكا الكراميل كيجي واعر. ايوا دابا ها هو الفطور ديالي وجد، غادي نفطر هو الاول باش هكا نجمع l'énergie باش نقدر ندوز نبدا. كيف ما قلت لكم في الاول عندي واحد collaboration اليوم مع la marque اولا، donc خاصني نصور لهم la vidéo ديالهم اليوم، donc خاصني ضروري l'énergie. غنمشي نفطر باش نبدا التصوير اليوم ان شاء الله، نقاد la vidéo تكون زوينه. لقيتوني دابا يلاه فطرت، دخلت الكوزينة دابا نيشان. واحد الحاجة اللي نعجبنا عليها شحال هادي هي la vaisselle، خاصنا نقادوها دابا، نديرو لها الملح ديالها. لقيتوني دابا هنايا انا جبت الملح اللي شريت معكم في la vidéo اللي فاتت، كابسول ديالها، وحتى هذا الملمع حتى هو. المهم انا جبتهم دابا حطيتهم هنايا باش نقادو انا وياكم la vaisselle. دابا دخلت لتيك توك شفت كلشي كيفاش كيتقاد، دابا غادي ندوزو نقادوها انا وياكم. يلا عمرتها، غنحاول نمسح هاد الجناب كاملين دابا اللي طاحت لي حداهم الملحه. قريت في les commentaires انه قالت لك ما خصكش تخلي الملحة هنا في الجناب باش ما تصديش ليك، donc انا غنحاول دابا نيت نمسحها بلاتي. اوبا صافي ما بقات حتى شي حاجه. دابا غادي نسدها. شفتوها نتوما راه عمرات حتى للفوق، هذيك البلاصة اللي فيها الملحة صافي زيرتها. دابا غادي ندوزو نديرو هنايا ديك الكابسول، وهنايا غادي نديرو الملمع في هاد البلاصة هادي. كما وريتكم هذه هي الملحة اللي خديت في la vidéo اللي فاتت، هذا الملمع وهادو هما هادوك les capsules. المهم خديت هاد la marque كيف ما قلت لكم في la vidéo اللي فاتت، شفت بزاف البنات كيهضروا عليها زوين donc خديتها. المهم هذه فيها 40 قرص تقريبا 99 درهم باش خديتها. هذه خديتها تقريبا ب 45 درهم الا بقيت عاقلة، وهذه بشي 28 درهم. دابا انا يلاه برونشيتني ما عرفتش بركت بلاتي. دابا هذه يلاه انا برونشيتها، هانتوما غيبان لكم الداخل راه باقي فيها بلاستيك ديالها، باقي كلشي، يعني انا يلاه غادي نقادها معاكم دابا. باش خديتها وصلني معاها هادو ديال فيغي، وصلاتني معاها هاد الكتاب هذا. صراحة والله ما حليته ولا عرفت شنو فيه، خاصني نقرا عليه دابا. واخا صراحة داكشي اللي غنبغي نعرف راه شفتو في تيك توك، زعما انا قريت عليها في تيك توك. المهم دابا غنحيدو ليها هادشي هذا صافي ونقادوها باش نعمرها، حيت vraiment عندي تما الماعن مسخين. صافي بغيت نبدا نقاد فيها اليوم، صافي بركة شهر وانا حاطاها هنايا ما كندير بها والو، donc صافي غادي نقادوها دابا نيت. حيدت هاد الماعن كاملين اللي كانوا هنايا درتهم في la vaisselle، دابا راها بدات. المهم بالنسبة لل programmation درتها على هاد ال programme numéro 3. ضحكني راسك كنسمع فيها كدير طيط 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 طيط، تنقول وليدي مالها طيط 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 طيط، تنقول له كيفاش حليتها عاود طفيتها وشغلتها، تنقول بلاتي الملحة فيها les capsules فيها كلشي فيها، زعما هادي مالها دير واحد الصوت بحال بتفرقع كدير طيط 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 طيط. تخيلوا شنو كنت دايرة، ما كنتش طالقه ليها الروبيني ديال الماء. عرفتي كنقول مع راسي يا ربي السلامة هادي مالها باغا تفرقع ولا مالها، اقسم بالله تضحك راسي وحق الله. المهم دابا صافي راه ديمارات، راه بدات تغسل، غادي ندوز دابا نطيب. قبل كنت نقول لكم نحك هذا هو الاول، ولكن بلاتي غادي نمشي بعدا نطيب الغدا، نصور la vidéo نطيب الغدا، فاش نسالي عاد نغسل كلشي ديك الساعة بجافيل باش كلشي يبقى تيشعل. ايوا ها انا حداقيت ناط، ها نتوما حطيت كلشي باش نقاد شي طويجين ديال الكفتة بمطيشه يكون هو هذاك. انا حطيت كاع les ingrédients هنايا، ها الكفتة، مطيشه، sauce tomate، البيض، بصيله، قزبر ومعدنوس. Oui. سمعوا سمعوا، صافي la vaisselle راه خدامه. اوه على راحه، يا ربي تكون كتخرج الماء نقيين، حيت صراحة انا شفت بزاف عندهم وصحاباتي نيت عندهم و la famille وكلشي. ماما تنقول لها: ماما خذي غسالة ديال الماء، تقول لي: لا، كاين ما احسن من الدين، كاين ما احسن من اوني. تنقول لها: شغلك هذا، انا اختي ما فيا اللي ضرب تماره. فكرتوني بنقول لكم واحد الحاجه. تخيلوا، والله ما كذبت عليكم، الا ملي تحولت لهاد الدار ما كليتش شي طاجين. الا تشهيتو كنخرج ناكلو برا، صافي. ما عمر هاد الدار طاب فيها شي طاجين. اول نهار غيطيب فيها الطاجين ديال اليوم. Donc كما شفتوا حطيت كاع les ingrédients عندي. هنايا كفيته غادي ندير ليها لي والكمون وقزبر معدنوس، بصيله مشلضه وداكشي، نقاد شي طويجين يكون واعر. كيف ما قلت لكم خاصني نصور فيديو الانستغرام، donc كنصور فيديو الانستغرام et en parallèle غنلوح لكم هنايا لقطات. عرفتوا صنع ديال livreur دابا كومونديت واحد ال softbox كبير باش هكا على وديت الاناره في الكوزينة وداكشي. المهم عاوتاني investir لكم في ال matériel. ايه انتم 2000 درهم باش شنو هادي 400، ويلي ديال هادشي. المهم كومونديت واحد ال softbox على وديت الاناره، غتولي اضاءه مجهده في الكوزينة باش صافي نصور لكم les vidéos ويبان لكم كلشي، soit في la cuisine soit هنا في الصالون ملي غنبغيو نفرشوه وكلشي. غادي نتسنى دابا في livreur يجي عندي باش نعطيها ليه، ومن تماك غادي نرجع نقاد معاكم الغدا. الصراحة بدا تيجيني الجوع، واخا كليت هذيك الكرانولا قبيله، ولكن صراحة بدا تيجيني الجوع. صافي هذا ما كان، انا فرحانه، تعجبني نشري matériel جديد للتصوير. تسناو نمشي دابا هاد livreur وانا معاكم. Livreur وصل، انا غادي عنده. انا فرحانه. بزز باش طلعتها، ناري سخفت. تنحطكم هنايا، ما يمكنش، اقسم بالله تسخفت. صافي يلاه مشى من عندي livreur دابا. ها هي la commande وصلات. ناري خاصني نوض نجيب شي حاجة باش نقطع. تسنى انا جيت. ناري سخفت. شوش وعرفتو شحال ثقيله، ما طلعت في الدروج سخفت. باقي ما فرشتش الصالون. انا دابا كنقاد حاجة بحاجه. تخيلوا عرفتي الوردية غادي جايين، كل نهار كتوصلني شي حاجه. اوه يا ربي سخفت. نتسناو نديرو ال unboxing. وصل la commande البارح، لكن اختي صافي راه بغينا ن level up. تادا، هيبان لكم هنايا. ها هو هذا ال projecteur ديال الضو، وهذه المظله، هذه المظلة اللي كتخرج من الضو. بسم الله يا ربي او السلامه. شادين بلاستيك كيفاش خويا؟ هادشي كيفاش كيخدم؟ عافاكم help. ايه انا خديتها، زيد كيفاش غنخدموها؟ بلاتي الله يتوب نخدموها بزاف. بلاتي اش غادي ديروا؟ غتخليني نمشي دابا نشوف في يوتيوب كيفاش كتخدم. بلاتي هذا رسول الله، هانتوما هذا هو la source lumière. هانتوما فيه 500 واط. جيت بحال شي باش نوريكم. هانتوما الصلاة سيرو سيرو، خلينا نمشي نشوف في يوتيوب كيفاش غادي خصنا نمونطيها وداكشي. المهم كيوصل معاها الكابل برا بحالي بحال ما نروضه، ما عارفه شنو فيها. هذه ال télécommande ديالها، ال télécommande ديالها. ايوا بهاد المظلة كي غنديرو نحلو. شوفوا شوفوا ديروا. ناري ما صابنيش ال support، باقي لي هاد ال support. ناري كنصبوا عليا. بلاتي نور الخير نور الخير. ما عرفت شنو هي هادي بعدا. تسناوني تسناوني رسول الله، تسناوني نمشي نشوف في يوتيوب ونجي. شوفوا ليا هاد الزين، تخيلوا معايا ساعتين ساعتين وانا جالسة كنبرونشي فيه. عرفتوا هاد المظلة ما تحلات على بزاف، بقيت كنضرب معاه ولكن شوفوا على projecteur كي داير. شوفوا ليا دابا الضو كي ولا. شوف بلاتي شنو هذا ديالي انا باغا كنت دايرة. تخيلوا معايا راك مهبطه دابا هذاك ال rideau، صافي مهبطه carrément. ما كيعجبنيش نبقى نصور وحلاه. شوفوا كيفاش جا، شوفوا صراحة يستاهل le prix ديالو. المهم هنايا عندي ال ring light. هذاك تما كنخليه باش كنبقى à chaque fois كنمسح الكاميرا ديال التليفون. هنايا عندي ال support، هذه حتى هي اللي خديتها، هذه خديتها تقريبا بشي 950 درهم الا بقيت عاقلة، ولكن vraiment هذه راه زعما زوينه، صدقات لي زوينة الحمد لله. المهم هي هذه باش كنصور. البنات اللي تيبغيو يشوفوا هكا الكواليس ديال les vidéos، ها نتوما عندكم هنايا كاينه هاد support، هاد projecteur يلاه خديتو اليوم، وهنايا كاينه ال ring light. ال ring light تحلات ليا هنا مع الرحيل، وكنت يلاه شاريها، شريتها شي تقريبا 3 ايام قبل ما نرحل، ومع الرحيل وداك الشيء اللي تهرس ليا، وكنت شاريها ب 500 درهم. صافي وانا نقاد ليها هنايا، زيرتها et voilà. شوفوا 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 لي الاضاءة كي دايره، شوفوا لي الاضاءة كي دايرة. دابا انا جيت هنايا، la lumière من هنا، la lumière من هنا. صافي قفرتو انايا في الفيديو، قفرتوها. تخيلوا شنو بقيت مضاربة معاه ساعتين، قلت لكم ساعتين وانا مضاربة معاه. بقيت مع السيد في l'appel كيوريني كيفاش ندير هكا، كيفاش ندير هكا. شفت في يوتيوب، صافي بزز باش ركبتو، صافي تايت ساليت وانا نمشي. ضربت بواحد النعسه، ضربت بواحد النعسه عالميه. ايوا فقت، انا ما صورت لكمش دابا فاش حيدت الماعن، اول غسله ديالنا في الغسالة. راني حيدت الماعن، بلاتي نوريكم دابا. ها انتم، راني حيدت الماعن الاولين ودرت الماعن الثاني، يلا بديت كنعمر فيها ثاني، surtout دابا ملي غنبغي نصور صافي غادي يتجمعوا ثاني الماعن كثارين، وغادي نعمرها ثاني وغادي نخليها في الليل تغسل. عرفتوا الماعن الاولين كيخرجوا كيشعلوا، اقسم بالله تيشعلوا تيشعلوا تيشعلوا. صراحة عجبني الحال، حيت انا راكم عارفين مع التصوير وداك الشيء ماشي كولاد. هاد ال potager هنا عامر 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 حتى لهنايا الماعن، خصوصا في رمضان، و surtout انا كنصور كل نهار les vidéos داك الشيء. vraiment كنت محتاجه ديال بصح. دابا صافي انا ملي خديتها غادي نرتاح دابا من الناحية ديال الماعن. حتى ماما صراحة خاصها وحده، واخا كانت ديك المرة لا انا تنبغي نحك الماعن بيدي. مالك اودي الزرك تمارا مالك؟ لا صراحة كتنفع. شوفوا البنات، انا راه من اول تجربه جربتها دابا وصراحة عجباتني، والله الا ندمت لي ما خديتهاش من شحال هذا. المهم دابا داك الغدا اللي كنا غنديرو قبيلة غيولي دابا عشا ولا سحور ولا الله اعلم. تخيلوا نعست 4 السوايع، عرفتي ما حسيتش براسي، صافي نعس مع هو فايقه بكري وانا ما مولفاش كنفيق بكري. المهم دابا غادي ندوز انا وياكم، غادي نقادو هاد الطويجين ديال الكفتة يكون على حقو طريقو. ها نتوما بلاتي، هذا باقي غير هنا باقي تابعني، خاصني نسالي انا وياكم ونغسلو هذا. اصلا غنمسحوها دابا قبل ما نبدا التصوير. شوفوا كي دايرة راه مسخه. ها نتوما قلت لكم هنايا عندي اولا عندي البيض، مطيشه، البصله وقزبر معدنوس والكفته. بلاتي نمشيو نجيبو الكفتة من هنايا، بقات هنا. ترى ها هي الكفتة ديالنا فين باقا، باش نسدو الثلاجه. صافي اجيو دابا ها نتوما نحطو الكفتة ديالنا هنايا ونبداو نشرملوها ونقادوها، داكشي يكون هو هذاك. كيف ما قلت لكم قبيلة هذه راه باقا مسخه، شوفوا كي دايرة فيها sauce tomate وداكشي. غادي ندير لها دغيا دغيا داك Aspirox، غادي نمسحها عاد نبداو نقادو في الطاجين. شوفوا لي على نقاوه دابا، ها هو دابا ولا كيشعل. صافي دابا غادي نركب لها غير دوك الحديدات صافي باش نبداو التصوير. انا يلاه دابا كالسه كنعسل في هاد المطيشه هادي. شوفوا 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 كي كنشحرها حتى كتولي فنه. عرفتوا راه انا السر ديما تنقولها في الطياب، كي كتشحر وكتوقف في الزويته. هنايا قطعت القزبر معدنوس، هنايا عندي الكفتة ها هي راني درت ليها التوابل كاملين، درت ليها الملحة، البصار، التحميره، الكمون، الزيت، الثومه، قزبر معدنوس. المهم ها هي وكورتها. دابا غادي نبدا نديرها في الطويجين ديالي. شو طالعه واحد الريحة فنه هكا، واحد ال mix ما بين الكمون، الثومه، مطيشه، زويته، يا سلام. صافي دابا هانتوما غير كتطيب ليا مطيشه، غادي دابا ندير هاد الكرات ديال الكفتة، غادي نديرهم ونسد عليهم تا هما تا يقربوا يطيبوا، عاد غادي نزيد عليهم البيض. هانا على الطويجين ديالي بدا كيطلع، نزيد عليه دابا شوية ديال الماء غير نخلي ليه فيه يزيد يتشحر. صافي غادي نغطي عليه وغادي نخليه على راحته على عافية اللي تكون خفيفة. ها نتوما انا كنزيد فيه الماء غير ويلي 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 ويلي، انا كنزيد فيه الماء غير شوية هكا في الجناب. صافي غادي نحركو دابا بالمعلقه. صافي غادي نغطي عليه دابا وغادي نخليه حتى كيتشحر على راحته. طالعه ويلي ويلي وسخت البوطه. ما كنحملش نسخ البوطه فاش نكون كنطيب، ماشي مشكل. المهم دابا ها نتوما، ها الطويجين ديالي، شوفوا ليا la couleur، من la couleur تعرفوا البنه كي دايره. شحال توحشت الطواجن. صافي، دابا غادي نغطي عليه وغادي نخليه كيتشحر مزيان مزيان. ايوا دابا الطوجين ديالي راه كيوجد على حقه وطريقه، ورايا دابا الروينه هنايا غادي نجي نجمعها باش صافي يجيني في الاخر ساهل دغيا دغيا. غير غادي نتعشى، غادي يبقى ليا غير الطاجين وداكشي، ندخل la vaisselle، صافي نخليها كتخدم ونمشي لباس. المهم باقي ليا هنايا، شوفوا هنايا الليحه، البصله وداكشي. ما كنحملش نلوح البصله وداكشي هنايا في لافابو، كنت زربانه، donc قبل ما تبدا تعطي ديك الريحة ديال البصله وداكشي غادي نجمعوها الدنيا دي هنايا ونمسحوها، نمسحوا ال potager، نمسحوها، نمسحوا ال potager، نخليو كلشي كيشعل. ما كرهتش كون كنتو هنايا وتشموا هاد الرويحه اللي طالعه من الطويجين، يا سلام. الله، عرفتو انا اصلا ما حسيت شحال ولا ما كليت شي طاجين زعما ديال الدار هكا ونكون قاده انا في الدار كلشي. والله تتشهيت، والله ماشي تخلص طيب. دابا ها هو راه بدات قريبه، بدات الكفتة كتشد راسها وداكشي، غير زيدي تعسل شي شويه، ندير فوق منه البيض وندير فوق منه القزبر المعدنوس والكمون، يا سلام، انا فرحانه. كما شفتوا معايا دابا نقيت لافابو كامل، مسحت كلشي، مسحت هنايا، صبنت هذيك الزيف باش كنمسح الماء اللي بقاو مسخين، انا درتهم دابا صافي في la vaisselle. غادي نمشي دابا نجلس بين ناكل الطويجين وانا معاكم. ايوا ها هو الطويجين ديالي بدا كيشد راسو، شوفوا شوفوا شوفوا. نزيدو دابا تقريبا 2 دقائق كاع maximum، صافي، وغادي نزيد عليه البيض. ها هو خليته هنا. وانتم عارفين انا كن partager معكم ديما زعما الفيديوهات ديال الطياب في انستغرام. قولوا لي واش تبغيو نبقى ن partager معكم des recettes هنا في يوتيوب، يعني فيديو تكون مثلا على البسطيله، فيديو تكون ديال دجاج محمر، فيديو تكون ديال شي حوته معمره هكا، ولا détail ديال détail، وتعيشوا معايا الكواليس ديالها كيفاش، يعني بحال راكم معايا، بحال نحط التليفون هنايا مثلا بحال راكم عايشين معايا، نحط الكاميرا هنا كنهضر معاكم، في نفس الوقت تعيشوا معايا الكواليس بحال عايشين معايا وصافي. قولوا لي الا بغيتوها، شوفوا والله تندير لكم، عرفتي غنبقى ن partager معاكم وانا تقطع فيا الهضرة ما كنتقعداش، غنتعاود انا وياكم تونسوني وحق الله. صراحة كيعجبني ن partager معاكم كلشي وحق الله. عرفتي هاد الطويجين كي غادي، يا سلام. خليني نمشي نزيد فيه دابا البيض، وقولوا لي في les commentaires واش تبغيو نديروا هاد القضية هادي ديال نبقى نحط كاميرا ونقدم معكم des recettes ونصور معاكم هكا بحال راكم عايشين معايا، يعني صافي بال détail ديال ال détail ديال ال détail. قولوا لي الا بغيتوها والله تنديرها. ايوا ها انا دابا زدت البيض في الطويجين، شوفوا شوفوا كيف بدا طالع. المهم عرفتوا واحد الريحه راه صراحة ما كرهتش كنت شموها. خاصهم يديروا لنا صراحة شي option باش يولي الريحة كت transférer من بلاصة لبلاصه. دابا ها نتوما غادي نغطي عليه وغنخلي دوك البيضات حتى غادي يشدوا راسهم وداك الشيء يتعسل، عاد غادي نزيد عليه هنايا القزبر معدنوس تنسالي ونبغي نعس، عاد غنمسح هادي. شوفوا هنايا راه توسخات، شفتوها؟ ايوا صافي، دابا عطيوني هادي. فخباكم فاش كنت صغيرة كنت كندير لهادي هكا هنا فوق لافابو، كنت ماما تعايرني كتقول لي ما عمرك ما تحطيها هكا، ديما حطيها هكا. صافي بقات فيا قاعدة ملي كنت صغيره. دابا غادي ناخذ هاد الطريجين هذا نغطيوه وخلي داكشي كيبقبق، يا سلام. هانتوما ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله كيفاش طلع الطاجين، شوفوا كيفاش شارب مزيان، شبعان اللي قامه شبعان زويته، داكشي جا على حقه طريقه. درت ليه من الفوق هكا شوية ديال القزبر معدنوس، عرفتو راه واحد الرويحه طالعه ما كرهتكمش كنت تشموها. شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي الجمال، شوفوا لي الجمال، عرفتي واحد الرويحه طالعه، والله ما كرهتكم كنتو شميتوها وحق الله. شوف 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 الزين يا اختي، انا راه فرحانة بالطاجين. علاش؟ حيت قلت لكم راني من شحال هذا ما كليت شي طاجين، vraiment من شحال هذا تناكل غير داك الماكلة ديال برا صافي. زعما الا مشيت هكا تشهيت surtout اللحم البرقوق، كنتشهى اللحم البرقوق، تنخرج كنمشي كن commander تناكلو، ولكن ماشي بحال ماكله الدار. ماكله الدار كتكون بنينه وكتقادوها بيديكم. شوفوا شوفوا كي متيول صافي، surtout الكوزينة مجموعه، الدار مجموعه، طويجين واجد، يا سلام ما شاء الله ما شاء الله. ايوا انتوما شوفوا الناس دابا راه ناعسين، دابا تخيلوا راه غتكون شي 11 ديال الليل ولا الناس ناعسين وانا جالسة فرحانة بالطاجين ديالي. ودابا شوف. ايوا هذا ما كان. دابا غادي ندوقو انا وياكم ونقول لكم كيفاش جا. ها انتم ناخذ دغيمه معاكم دابا نيت من الطواجين. شوفوا لي، شوفوا لي، شوفوا لي اللوينات، يا سلام. بلاش ندوقو انا وياكم، تسناو. شوفوا بعدا البوطه كي دايره، انا ما غنعس نفتحها. ها هي الدغيمه ديالنا ديال الكفيته، بسم الله. شوفوا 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 شوفوا. صافي، انا اليوم ما كاين ناس، عرفتي؟ اليوم غنجلس ناكل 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 ناكل. شوفوا لي، شوفوا لي la دغيمه و les couleurs، داكشي. بسم الله تاني. واعر واعر، اقسم بالله تا واعر. انا فرحانه. خليني دابا نمشي ناكل الطاجين ديالي. شوفوا، هاد ال vlog هذا بالضبط حاولت نشارك معكم داكشي spontané اللي جات كنصورها معكم. بغيتكم vraiment تكونوا قرابين ليا وقولوا لي الا عجبكم هاد le genre de vlog اللي كيكونوا هكا daily routines، زعما شي حوايج اللي تكونوا usual وداكشي، surtout غير باش تقربوا مني. قولوا لي الا عجبكم هاد le genre de vlog، والله حتى نبقى نديرو لكم. دابا خليوني نمشي ن enjoy هذا، وخاصني نغسل هاد الزلافه اللي كان فيها قزبر معدنوس. ايوا هذا ما كان. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like و subscribe la chaîne، ما بقاش بزاف ونكملوا ان شاء الله 100 K. عرفتي وصلنا الدرع، ويلي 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 ويلي. وضروري ما غندير شي حاجة spéciale باش وصلنا الدرع ان شاء الله، parce que خدمة ديال سنين وسنين وسنين وسنين. هرمون السعادة طلع يا اختي ملي كليت الطاجين. شوفوا راه المغربيت عندنا في الدم، واخا ناكلو les pâtes، واخا ناكلو les gratins، تخربيق، بيتزات، الطاجين is the best. يلا تهلاو فراسكم ونتلاقاو في الفيديو الجايه. السلام عليكم.